والله بصير بما تعملون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. والله بصير بما تعملون. الله بصير بما تعملون. الله بصير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم. محمد وآل محمد.